النهاردة هنتكلم عن قصة النبي لوط عليه السلام واللي حصلت في مكان اسمه سدوم في دولة فلسطين. لو عايزين تتعرفوا أكتر عن تفاصيل القصة دي إيه، خليكم معايا لنهاية الفيديو ويلا بينا نبتدي. أرسل الله تعالى النبي لوط عليه السلام لقوم كانوا بيمارسوا فاحشة محدش أبدا كان يعرفها قبلهم. فالرجال كانوا بيعاشروا الرجال والنساء كانوا بيعاشروا النساء. القوم دول كانوا بيعيشوا في قرية صغيرة اسمها سادوم في دولة فلسطين. النبي لوط عليه السلام كان بيدعوهم لعبادة وتقوى الله في أفعالهم، وإنهم يرجعوا عن اللي هم بيعملوه من فواحش ومعاصي محدش عملها قبل كده. وقال لهم: أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء. وكان ردهم عليه إنهم سخروا منه واستهزأوا بكلامه وتحدوه وأجبروه إنه يخرج من قرية سدوم. فدعا سيدنا لوط عليه السلام ربنا إنه ينجيه من قوم سدوم الظالمين، فكان رد الله عليهم بإبادة المدينة بأكملها. قال الله عز وجل: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. النبي لوط عليه السلام برضه ما يئس واستمر في دعوتهم من زواج الرجال من النساء زي ما ربنا أمرنا، وإنهم يبعدوا عن ممارسة فاحشة زواج الرجال من الرجال، ولكنهم رفضوا دعوته وأصروا على ذنبهم ورفضوا إنهم يتوبوا. فأرسل الله لسيدنا لوط ملايكة من السماء على هيئة بشر، شافتهم بنته على أطراف القرية وكانوا فائقين الجمال. جريت بنته بسرعة لأبوها وقالت له على اللي شافته. انتفض سيدنا لوط وكان خايف جدا عليهم من شر أهل القرية. اتوجه الملايكة لبيت سيدنا لوط واستأذنوه إنهم يدخلوا، وفعلا فرح لوط جدا بيهم ودخلهم لبيته، وكان خايف عليهم جدا من أهل القرية إنهم يعرفوا بوجودهم، لأنهم ما بيسيبوش حد غريب يدخل القرية إلا إما يقتلوه أو يسرقوه. وفعلا حصل اللي كان خايف منه سيدنا لوط. شافتهم زوجته وجريت على أهل القرية وأفشت السر بوجود رجال في بيت زوجها. فجريوا أهل القرية لبيت سيدنا لوط وطالبوه إنه يخرج ضيوفه. فخرج ليهم سيدنا لوط وقال لهم: يا قوم، هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا: لقد علمت ما لنا في بناتك من حق، وإنك لتعلم ما نريد. صمم أهل القرية على خروج ضيوف سيدنا لوط، فتوجه سيدنا لوط لربنا ودعاه إنه ينجده من قومه الظالمين وينقذ ضيوفه. فكان رد الله على سيدنا لوط بإنه ضيوفه قالت له بإنهم ملايكة مرسلين من رب العالمين، وإنهم موجودين عشان يهلكوا أهل قرية سدوم الكافرين، وأمروا سيدنا لوط بإنه يخرج من القرية بالليل. وفعلا خرج سيدنا لوط وبناته، ورفضت زوجته الخروج معاه وسخرت منه، وقالت له الملايكة: اخرج ولا تنظر وراءك أبدا. وأول ما خرج سيدنا لوط من القرية سمع صيحة مرعبة ما سمعهاش قبل كده أبدا، وأنزل الله على أهل القرية مطر من حجارة سجيل، وأمر الله سيدنا جبريل برفع القرى السبع بطرف جناحه، لدرجة إن سمع أهل السماء نباح كلابهم وأصواتهم، فجعل عليها سافلها وأهلك زوجة سيدنا لوط وقومه الظالمين. وبيعتقد إن البحر الميت واللي اتسمى بالاسم ده لأنه البحر الوحيد في العالم كله مفيش فيه حياة، هو مكان القرى السبع وقرية سيدنا لوط. وبس كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.